قوله هنا أعوذ بكلمات الله التامات. التامات هي الكاملات أو الشافيات المعافية، هذا معنى كلمات الله التامات. من شر ما خلق، مثل ماذا؟ مثل الجن، من شر الجن، من شر الإنس، لأن هناك عندنا شياطين الإنس وشياطين الجن، وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. إذن من شر ما خلق من الجن، لأن الجن فيهم الشر وفيهم الخير، فيهم الجن المؤمن فيهم الجن الكافر، فنستعيذ من شر ما خلق، سواء كان من الجن الكافر أو من الجن الفاسق، وكذلك من شر الإنس سواء كان الإنس كافرا أو فاسقا. وأيضا يدخل في هذا من شر ما خلق يدخل فيه الدواب من الحيات والعقارب وغيرها، وأيضا يدخل فيها غير ذلك كالاستعاذة بكلمات الله تبارك من شر ما خلق من الرياح العاصفة، من الأمطار الضارة، من البرد الذي قد يسقط، وغير ذلك من الأمور التي يتأذى بها ابن آدم.